الحمد لله على السلامة يا سعاد. الدار يا بنتي كانت وحشة خالص من غيرك كده. كده تسيبي حبيبك سعيد لوحده. مش عايزه افتح في المشاكل تانية يا سعيد. انت عارف ان انت اللي كنت السبب، وانت اللي خليت امك ترفع لسانها الطويل ده عليا. خلاص الموضوع اتقفل وخلاص. بس أنا فرحان جوي جوي يا بنتي. أني هبقى أب. أنا فرحان جوي جوي يا سعاد والله. ربنا يخليكي ليا يا رب ويقومك ليا بالسلام. وانا والله يا سعيد مش مصدقه ان اني هبقى ام. ده انا هبلي وهطل كمان. ده انا طفله خالص. هجيب عيال واربيهم كمان. ربنا يقويني. ربنا يخليك يا حبيبي. ممكن بقى أجي أطلب بقى من سعاد حبيبتي طلب، وبالله عليك بالله عليك ما ترفضيه ولا تعملي لي مشاكل. قول يا سعيد، انا سامعاك. قول يا حبيبي. في حاجه ولا ايه؟ معلش، عايزك تروحي لأم الدار وتتجسفي لها وتصالحيها. بالله عليك بالله عليك ما تزعليني عشان هي زعلانه، وانا عملت خاطر يعني لست ابوهم قدامها، وست ابوهم طلعت عينيها وزعقت لها خالص ومشيت، ومفروض ان انا امشي وراها وما عملتش كده عشان انا كنت عايزك يعني. فعشان خاطري ممكن تعملي كده ولا هترفضي بقى وتعملي لي مشاكل؟ بقول لك يا سعيد، ما تقوليش بتاتا ان انا اروح لامك الدار دي تاني، عشان انا سمعت من ست ابوهم ان هي كانت عايزاني اتطلق منك، واول ما عرفت ان انا حامل كلت في دمها كده، كلت في دمها. فما تطلبش مني تاني ان انا اروح الدار عند امك هناك، ولا تاسف ليه اتاسف ليها. يا حبيبي ده هي اللي شتمتني وعلى صوتها عليا وقالت لي ان انت مش متربيه. سعيد انا داخله انام. لا اله الا الله، مش عارف اعمل ايه. ربنا يهديك يا ست ابوهم، ربنا يهديك. راحت جرت ليه وطينتها اكتر. طب خدي طيب، يعني عاني لسه مصالحك من عند ابوكي وجايه تعملي مشكله كمان. خدي يا سعاد خدي. اصطبحنا واصطبح الملك لله. يا رب قويني يا رب. يا بيت يا هناء، انت يا بيت. نعم ياما. نعم ياما. في حاجه ولا ايه؟ ما فيش حاجه يا حبيبتي. انت جهزي كيدي عشان احنا بعد العصريه كيدي هناخد الوكل ده ونروح لسعاد. نروح لسعاد هناك في الدار. كل ده وكل ياما؟ ليه كيدي؟ كل ده واكل؟ انت صاحيه من الصبح بتعملي لسعاد اكل. ايوه يا حبيبتي، كل الوكل ده انا عاملاه لسعاد عشان يا حبيبتي تعبانه. الشهور اللي هي فيها دي شهور وحم، وكمان بتتعب قوي، واختك ضعيفه وتعبانه ومش هتقدر تقوم تعمل حاجه لنفسها. فاحنا لازم نقف معاها، ولازم عشان هي اول البكريه يا بنتي. ده بكريه ما تعرفش حاجه، ولازم تاكل كويس وترتاح عشان تقدر تكمل حملها على خير. خلاص ماشي يا حبيبتي. انا هروح اكمل واجباتي عشان انا عندي واجبات هعملها واجيلك. ماشي خلاص ماشي. خلصي كيدي عشان انا مش هقدر اشيل الوكل ده كله واروح لوحدي، فلازم تيجي معايا. وكمان انا ممكن اتصل بجوزها سعيد يجي يشيل معانا. ماشي. وانا بسلق لها بيض اهو، عشان اهم حاجه الكالسيوم، اهم حاجه الكالسيوم والبيض والاكل، عشان ابنها يجي عافي ويجي حلو. ربنا يكمل لها على خير يا رب. يا رب يا رب يا ام. انا فرحانه قوي. وانا يا يما كمان اما اتجوز واحمل كيدي زي سعاد هتجيبي لي اكل يما؟ انت بتحبيني زي سعاد يما ولا هتسيبيني؟ انتوا الاتنين عندي واحد يا حبيبه قلبي. ايوه طبعا. لما تكبري كيدي وتتجوزي ربنا يكرمك يا رب، وتشيلي كده زي ما اختك شالت على طول، وهجيب لك الاكل واعمل لك كل حاجه يا هناء. انتوا الاثنين يا حبيبتي عندي واحد. ربنا يخليكم ليا يا رب. ايوه يا دعاء انا جايه اهو. انا جايه لك. افتحي الكتب وحطي كراريس وكشاكيل وانا جاي. اروح بقى يا امي عشان اعمل واجبات. صاحبتي دي اسمها دعاء من المدرسه. جميله قوي وانا بحبيها. هنروح بقى نذاكر مع بعض واجيلك. يلا سلام. ربنا يصلح حالكم جميعا يا ولاد. ربنا يصلح حالكم. يا ام هناء، هو فين الوليه دي؟ يا ام هناء. استبحنا واستبح الملك لله يا رب. يا رب قوين. نعم يا ست ابوه. في حاجه؟ دور عليك يا ولي. انت عايزه اطمن عليك. انا غلطانه؟ انا كويس الحمد لله. انا كويس. كتر خيرك اللي انت بتسالي عليا. شكرا. انت بتكلميني كده من غير نفسي ليه؟ يعني انا غلطان اللي عماله الف في الدار كله عشان اسال عليك؟ وسالت البت هناء قالت لي انت هنا من الصبح. هو ايه الوكل ده كله؟ وانت عامله عزومه ولا ايه؟ ايوه عامله عزومه. ليكي حاجه عندي يا ست ابوهم؟ اعمل اللي انا عايزاه، مش الدار بتاعتي دي كمان، واعمل اللي انا عايزاه فيه، ولا هتطرديني؟ وايه اللي جاب يا حبيبتي سيره الطرد دلوقتي؟ انا جايه اطمن عليك، وانا عملت باصلي اللي انت تعبانه وجيت عشان اسال عليك، وانت بتكلميني من غير نفس ودايره وشك كيدي حتى مش عايزه تبصيلي. يا ستي شكرا، بس عايزه اعرف الاكل اللي طالع ده والاكل ده كله لمين؟ اصلي مش اسمه تبذر ده. مش هنعمل اكل ونرميه بعد كده للفراخ. انا لازم اعرف الاكل ده رايح فين. الوكل ده رايح لبنتي، رايح لسعاد، عشان هي حامل جديد ولسه تعبانه ولسه ما تعرفش حاجه عن الحمل، واكيد هي تعبانه ومش هتقدر تقوم تعمل لنفسها حاجه، فعملت لها واكل تشيله في الثلاجه عندها. هتقولي لي بقى ما وديش بقى واكل لبنتي، ولا هتطردوني من هيني، ولا ايه النظام معاكم عشان انا ابقى عارفه؟ لو الوكل ده لسعاد ما فيش مشكله، ما هي بنتنا برضه ما فيش مشكله.
ربنا يخليها لك وتفرحي بهناء. على العموم انا جايه اقول لك اني خلص اللي وراكي وتعالي اقعدي معايا شويه عشان عايزاكي في موضوع، والموضوع عشان نعرف نمشي الدار دي، عشان الدار كده سبهلالي ومش عجباني. انا مش عايزه اقعد معاكي في اي مواضيع يا ست ابوه، انا هيني عشان اربي هناء وكمان اخد بالي من سعاد. غير كده مش عايزه اي مشاكل واي مواضيع لو سمحت، انا ست كبيره وكمان بتعب بسرعه من اي مشاكل، فبعد اذنك انا مش عايزه اي مشاكل ولا عايزه اي حوارات، سيبيني في حالي. يعني انت يا ام هناء مش عايزه تيجي تقعدي معايا وتتحددي معايا في الموضوع اللي انا عايزاه؟ طب خلاص يا حبيبتي، انا هقول لك الموضوع من اوله لاخره. طول ما انت قاعده هيني الحج الكبير ليه حج فيكي. نص الاسبوع كله يا ام هناء بتاعك تعملي واكل وتنضفي الدار وتقعدي مع الحج الكبير. وجمالات نفس الكلام، نص الاسبوع التاني تنظف الدار وتعمل واكل وتقعد مع الحج الكبير عشان عدل ربيني يتم في الدار دي. موافقه ولا مش موافقه؟ لا انا مش موافقه يا ست ابوه، انا شايله الاسبوع كله هعمل واكل بس، ولا هقعد مع الراجل الكبير ولا هنضف الدار. انا بعمل واكل بس عشان اكل انا وبنتي هناء، اما اقعد مع الراجل الكبير وان هو ليه حق فيي، ده الكلام ده بيني وبينه، مالكيش انك تتكلمي فيه. عشان خاطر الكلام دي قلتلك احنا لازم نقعد قاعده مع بعضينا، والقعده دي هيبقى حاضر فيها الحاج الكبير وجمالات عشان نحدد نشوف كل واحد عايز ايه. اما تقوليلي انا مش ليا حق، لا ليا حق، انا ست كبيره وكبرت الدار هيني. كلمه تانية يا ام هناء هيحصل مشكله كبيره. انا بنبه عليك، القعده يوم الجمعه بعد الصلاه. سلام عليكم، عايزه تيجي تنوريني، مش عايزه تيجي هيبقى في كلام كبير انت نفسك مش هتقدري عليه. سلام عليكم. ده يا تاخدك يا شيخ انت وابنك جرفتوني، هتقعدوا كل شويه تذلوني كده اللي انا قاعده في الدار؟ ربنا يكرمني في دار يا رب وما تذلش ليكم. سامعاكي يا ام هناء، ربنا يديك يا حبيبتي من الواسع. اوعي يا هناء الطبق يقع مني، هيوجع وكل حاجه هتتكسر مني. خلي بالك احنا خلاص دخلنا على البيت اهو. حاضر يا عم، انا شايلاه اهو، شايلاه كويس ما تخافيش. خبطي بقى على الباب، خلي سعيد يجابلنا. حاضر يا حبيبتي حاضر، انا هخبط اهو. يا بيت يا سعاد افتحي يا بيت ونادي الواد سعاد عشان يشيل عليا انا واختي، افتحي. حاضر يا حبيبتي، انا جايلك اهو. يا سعاد قومي يا سعاد، امي جت على الباب، قوم شيل معاها. تعالي يا ام، منوراني يا حبيبتي. عامله ايه يا حبيبتي دلوقتي يا سعاد؟ وحشاني يا بيت وحشاني والله يا وانتي ياما والله، بس انت عارفه بقى في بدايه الحمل كده تعبت جو معلش. سعاد ما قدرش يقوم عشان بصراحه سهران معايا طول الليل، تعبانه جو يا امي، تعبان. الوكل ده ياما كله والله سعيد مش مقصر خالص معايا، جايب لي كل حاجه في البيت. انا عارفه يا حبيبتي ان سعيد في الخير ويجيب لك نجوم السامي، بس لازم انا احس بيك يا بنتي، انت بنتي. انا عملت لك طبق البيض اللي هناك دي سلكتهولك كله، اول ما تقومي من النوم تاكلي بيضه كده وتشربي اللبن. انا هجيب لك لبن المره الجايه عشان تشربي لبن كتير، عشان يا حبيبتي اللي ببطنك يجي سليم وما يحصلش فيه اي حاجه وحشه ان شاء الله. ربنا يقومك ليا بالسلام. حاضر يا ام، اللي انت عايزاه حاضر. مالك يا ام، مالك بتعيطي ليه؟ انت زعلانه ليه قوي كده؟ مالك يا هناء؟ انت سبتين لي كده يا اولاد، مالكم؟ هي كده من ساعة ما ست ابوهم قالت لها هيبقى 3 ايام في الاسبوع هتقعدي مع ابوي، وجمالات الجديدة هتقعد 3 ايام كمان، وهي شغالة عياط من الصبح. ايه الموضوع ياما؟ انا مش فاهمه حاجه، ما تفهموا لي يا اولاد. يا بنتي ست ابوهم حكمت علي ان تقسم الاسبوع عليا انا والعروسه الجديده، وانا مش عايزه اقعد مع ابوكي ولا اشوف وشه، مش عارفه اعمل ايه، والا حكمت علي ان انا هشوف لي دار جديده وانا مش عارفه اروح فين. انا تعبانه قوي يا اولاد، مش سايبيني في حالي، عايزين يخربوا بيتي وكمان يشرطوا علي ان انا اقعد مع الراجل بعد ما اتجوز علي وعامله حلو كمان. يا رب جواني. والموضوع ده من امتى يعني الموضوع دي اتفتح امتى يا ام؟ الصبح وانا بعمل لك الوكل ده دخلت وقالت لي ان هي عايزاني في موضوع، فقلت لها ان انا مش عايزه اتحدد معاكي ولا عايزه اي مواضيع تخليني اتعب. قالت لي بوشها الشوم دي وتعبتني قوي وعماله افكر في الموضوع هعمل ايه. فتعبت قوي يا بنتي، خلاص انا تعبت قوي. انا شكلي همشي واروح اقعد مع اختي في الدار عندها وخلاص. هعمل ايه؟ اوعي تسيبي الدار وتمشي. لو مشيتي من الدار جمالات دي مايسي بنت مايسي هتضحك على ابوي وهتخليه يكتب لها الدار باسميه، وكمان ناويه تخلف كمان يام، هتضحك عليه. اسمعي الكلام، ما تمشيش من الدار ابدا، واعملي اللي ست ابوهم بتقولك عليه عشان تثبتي زي ما هي ليها في الدار انت كمان ليكي في الدار. ما تزعليش ولا تعيطي، ابوي طول عمره بيحبك، هو عمل كده زي ما فهمتني يعني،
ست ابوهم عشان عايزه خلفه الواد عشان يشيل جسم ابويا يعني. ماشي، يعملوا اللي يعملوه، بس اهم حاجه ما تسيبيش دارك وتمشي، ما تسيبيش دارك وتمشي. هو ده اللي انا قلته لها يا سعاد. قلت لها مش هي اللي جايه علينا وكمان نسيب الدار، هي اللي جايه علينا هي اللي تسيب ومش احنا. وما دام قاعده معانا في الدار تقعد واحنا برضه نعمل اللي احنا عايزينه. ويامي انت في الاول في الاخر ابويا بيحبك، ابويا بيحبك ياما. عايزه تخلف هي حره، ملناش دعوه بيه. اهم حاجه تكوني معاملتك حلوه مع ابوي عشان نرجعه كمان لينا تاني. شاطره يا هناء، هو ده اللي انا عايزه اقوله. ما تعيطيش وركزي كده يا في اللي انا عايزه اقوله لك. ماشي، ما تعيطيش، وقلت لي كذا مره اي مشكله تعالي قولها لي واحنا هنحلها مع بعض. ما تزعليش وتاخدي على اعصابك، معلش كل حاجه هتعدي ان شاء الله. قالت لي الجمعة الجاية هنقعد أنا وهي وكمان أبوكي والعروسة الجديد، وهنتكلم مع بعض ونشوف هنعمل ايه. ماشي، وانا ان شاء الله هكون معاكم في القعده دي عشان نشوف نظام الجديد اللي هيبقى في دارنا ايه. لا كمان يطيبق عليا انا وهناء نظام جديد احنا كمان. ماشي يا حبيبتي، انا همشي بقى يا سعاد، واي حاجه ارفعي سماعه التليفون على هناء وقولي لي وانا هعمل لك كل حاجه. يلا يا بنتي هناء، يلا عشان ما نتاخر. انت مستعجله ليه ياما؟ مستعجله ليه؟ انت لسه داخله عندي. اقعدي شويه. طب سيبي هناء تقعد شويه معايا. يلا يا بنتي هناء. لا يا سعاد، عشان هناء بتطلع تجيب لي حاجات من بري وبتساعدني في تنظيف الدار. انا تعبانه ما اقدرش اعمل حاجه لوحدي. يا بنتي هناء قومي فيز يا بنتي، وانت قاعده ليه كده؟ يلا سلام عليكم. ياما انا كنت عايزه اقعد معاها شويه ياما. خلاص ما تجيبي النوني هقعد معاها. اوعي تقولي لي لا عشان ما ازعلش مني. قولي لها يا سعاد ما تجيبي النوني بقعد معاها. والله ضحكتني يا هناء. لسه طبعا يا حبيبتي، لسه بدري على النونه دي. ماشي يا حبيبتي. والنبي ضحكتني يا مضروبه، ده لسه في شهر ونص، ده لسه يا حبيبتي قدامها لسه 8 شهور على النونه دي. ربنا يقومك بالسلامه يا سعاد. ضحكتيني يا مضروب. يلا سلام عليكم. يا سعيد قوم بقى من النوم اللي انت فيه ده. امي جابت لك فراخ وجابت لك كمان محشي وجابت لي بيض عشان النوني، على رأي هناء النوني. وتعالى اقول لك النظام الجديد في الدار بتاعت الحاج عبد الله هتمشي ازاي ان شاء الله يا جماعه. الجمعه الجايه الدار بتاعت ابوي هيبقى فيها نظام جديد. انا هقفل بقى عشان انا جعانه قوي وعشان اكل بيض عشان النوني. ما تنسوش بقى تعملوا لايك بقى للقناه وتعملوا اشتراك وكمان تعليق، وبلاش التعليقات السلبيه عشان انا بزعل قوي.